السلام عليكم. ملحدة أردنية متخفية لا تصرح بإلحادها، تستخدم طرقا خبيثة لتنشر الأفكار الإلحادية بين الشباب. تقوم التسلل من خلال العلم التجريبي الذي لا تعرف عنه شيئا، لا تعرف يمينها من شمالها في العلم التجريبي، كما سأبين في هذه الحلقة إن شاء الله. تقوم بالتسلل حتى تشكك الشباب في بديهيات عقلية وإيمانية. كل مشروع هذه الفتاة عبارة عن نشر أفكار وتصورات إلحادية للكون والحياة. ده المشروع اللي شغال عليه. لكن طبعا الطرق الخبيثة اللي بتستخدمها معروفة مكشوفة عند أي مسلم بيفهم هذا المحتوى الإلحادي المتخلف. الغريب أني أعرف هذه الملحدة من سنوات، وأعرف مستواها التعليمي، وعارف ظروفها المادية. السنة اللي خلصت الثانوية العامة مع أبوي وأنا أكبر واحدة إخواتي، صار عندي ظروف عائلية ومادية ما قدرت أدرس، وعلى طول اشتغلت فما قدرت أدخل جامعة، فما عندي دراسة جامعية ولا عندي تخصص جامعي. ما عندهاش أي شهادة علمية. أمال الهبد اللي بتهبده ما مصدره؟ أغلب الأشياء اللي تعلمتها والأشياء اللي بحكي عنها هي يعني اجتهاد ذاتي، مش إشي تحصيل علمي رسمي. مصدر الهبد هبد ذاتي من دماغها. الغريب بقى إن هذه الملحدة بظروفها التعليمية وظروفها المادية اللي قالتها بنفسها، لما كان أبوي يبيع خضرة على البكم ويحط معاه ورا، لما كان أبوي يبيع خضرة على البكم ويحط معاه ورا. الغريب إنه فجأة يتشكل عندها فريق عمل متكامل، إشراف وتنسيق، إشراف فني، تصوير وإنتاج، مساعد تصوير وإنتاج، مترجمين، فريق عمل متكامل. إيه ده؟ الإلحاد تجارة رائجة في أزمنة الجهل. تجارة الإلحاد تجارة تدر أموالا طالما أنك تسير على الأجندة الموضوعة لك. طبعا فلوس الباتريون التي تقوم بالتسول من خلاله لا تكفي إنها حتى تشتري الكاميرا اللي بتصور بيها. فمين عمه اللي بيقبض؟ مين عمه اللي بيدفع الفلوس لهذا الفريق؟ مين عمه اللي بيمول؟ سؤال كهنة الإلحاد يعرفون جوابه جيدا. طبعا فريق العمل كله مشارك معها في نفس الجريمة، جريمة نشر الإلحاد. أحسن حد يبرئ نفسه ولا حاجة؟ قال الله عز وجل: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم دعاة الكفر وأعوانهم. لا يجوز أن تعين داعية كفر بكلمة، لا يجوز إنك تديله مشاهدة، إنك تشوف فيديو عنده فياخد مشاهدة منك. لا يجوز الدخول عنده ابتداءً. قال الله عز وجل: وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم. شايف التحذير الإلهي؟ إنكم إذا مثلهم. فما بالك بمن يتعاون معها أو يساعدها في الشغل؟ طبعا المشروع الثاني اللي بتشتغل عليه هذه الفتاة الملحدة غير مشروع تقديم محتوى إلحادي في قالب علمي. غير هذا المشروع بتشتغل هي على مشروع آخر يسمى الديانة الإنسانوية. ما معنى الديانة الإنسانوية؟ الديانة الإنسانوية تعني تقديم الإنسان على الله سبحانه. أهم حاجة الإنسان، إنما الإيمان حاجة عادية ملهاش معنى. يعني الإيمان مش مهم. في الديانة الإنسانوية أهم حاجة السلوكيات بتاعتك. بس لما الإيمان بتحول لأنه يروج أفكار مش منيحة، أفكار سلبية بتدعو للكراهية وبتدعو لعدم تقبل الآخر، وقتها بصير الإيمان خطير. فأعتقد الموضوع نسبي، ما بتقدر تقول إنه الإيمان إشي منيح أو الإيمان إشي سيء، حسب إيش بتآمن وحسب كيف بتستخدم هذا الإيمان وكيف بيأثر على تعاملك مع الطبيعة ومع البيئة اللي حواليك. الإيمان خطير لو بيدعوك لكراهية لصوص الآخرة، لو بيدعوك لكراهية من ينشر الكفر والإلحاد بين الناس، يصبح إيمانك خطيرا. لازم تتقبل أيها الإنسان من يضيع عليك آخرتك، لازم تتقبل دعاة الكفر. هذه هي الديانة الإنسانوية. أي واحد جاي يشككني في ديني، يضيع علي آخرتي، أتقبله أهلا وسهلا، وإلا أكون وحش. طيب أيتها الفتاة، لو أتى شخص ليسرق راتبك، ليسرق البيت اللي انت فيه، هل تقبلينه؟ لا يقبلون بمن يضيع عليهم أدنى حظ من الدنيا، لكن يقبلون بكل أريحية من يضيع عليهم آخرتهم، لأن الآخرة رخيصة في قلوبهم، أو بمعنى أدق مش بيؤمنوا بها أصلا. وهذا السطر
هو تعريف الديانة الإنسانوية بإيجاز. طيب أنت أيتها الفتاة، الإيمان رخيص في قلبك، لا وجود له في قلبك، لماذا تحاكميني أنا لنظرتك المعيارية للدنيا والآخرة؟ أنا نظرتي المعيارية للدنيا والآخرة تختلف تماما عن نظرتك. أنت شايفة الدنيا هي كل حاجة، والآخرة لا وجود لها في حياتك ولا في قلبك. بينما المسلم من يضيع عليه آخرته فهذا أشد إجراما ب1000 مرة ممن يضيع عليه دنياه. أشد الناس إجراما في معيار كل مسلم، في معيار أي مسلم عنده ذرة إيمان في قلبه، أشد الناس إجراما هم لصوص الآخرة. لصوص الآخرة مروجو الشبهات والكفر بين الناس، سواء روجوا هذه الشبهات وهذا الكفر بطرق حربائية متلونة أو بطريقة صريحة. في كلتا الحالتين هؤلاء أشد الناس إجراما في نظر كل مسلم. فالديانة الإنسانوية عندها خلل في ضبط المعايير، معيار الدنيا والآخرة. والمشكلة هذه الديانة عاوزاني أسلم بنفس نظرتها للدنيا والآخرة، أسلم بأن الدنيا هي الأساس والآخرة بلا قيمة، وإلا فإيماني خطير. طبعا أنا اتكلمت عن الديانة الإنسانوية في حلقة كاملة مستقلة قبل ذلك، وبينت كيف أن هذه الديانة لا تستقيم حتى مع الإلحاد. رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو، شوفيها. المهم النهاردة هذه الملحدة، هذه الفتاة هتحاول تنفي الإرادة الحرة. مفيش حاجة اسمها اختيارية، مفيش حاجة اسمها إرادة حرة. طز بالإرادة الحرة، طز بالإرادة الحرة، طز بالإرادة الحرة، طز بالإرادة الحرة. لماذا يحاول الملحد أن ينفي الإرادة الحرة؟ لماذا الإرادة الحرة والاختيارية ترعب لهذه الدرجة؟ حلقة مهمة، هيا بنا. ملحد يعني ابن الطبيعة، ابن العالم المادي، ذرات دماغه هي نفس ذرات المادة. الإلحاد بيقتضي أنه لا فرق بين الإنسان وبين المادة، صح ولا غلط؟ القوانين التي تحكمه هي نفس القوانين التي تحكم قطعة حجر، كما يقول الملحد كارل سيجان. الإنسان إلحاديا تحكمه قوانين مادية جبرية صارمة، فنحن إلحاديا، نحن البشر كائنات جبرية تخضع لقوانين المادة، كائنات مجبرة على أفعالها تسير في معادلات حتمية. القوانين المادية فيزياء الذرات تحكم كل شيء من حولك وفي دماغك. لو كان الإلحاد صحيحا فنحن لسنا أكثر من خط سير لمجموعة من المعادلات. ولذلك الملحد الشهير سام هاريس عنده كتاب بعنوان الإرادة الحرة Free Will. في هذا الكتاب يقرر أن الإرادة الحرة وهم. إلحاديا نحن نعيش في عالم جبري حتمي، محل الأحداث، محل أي حدث هو نفس المحل الذي تحدده فيزياء الذرات، وكذلك السلوك البشري. السلوك البشري تحدده فيزياء حركة الذرات. ما أنت كما قلنا لا فرق بينك وبين المادة، وبما أنه لا توجد ذرة، مفيش ولا ذرة بتخالف قانون فيزيائي. كل ذرة في دماغك، في دماغي، في دماغ هتلر، في دماغ أي مصلح، كل ذرة في دماغ أي إنسان تسير وفق قوانين ثابتة صارمة جبرية. مفيش ذرة تمشي كده وتقول المفروض كنت امشي كده، مفيش هذا الكلام. لو أضفنا حامض إلى قاعدي في أي معمل فالنتيجة هي ملح وماء. لو كررنا هذه التجربة مليار مرة نفس النتيجة، ملح وماء. مخك بتحكمه نفس هذه القوانين الفيزيائية الصارمة. بما أنه لا توجد ذرة تخالف قانون فيزيائي، فمحل كل حدث سواء في العالم الطبيعي أو السلوك البشري أو المخ هو نفس المحل الذي تحدده فيزياء حركة الذرات، وبالتالي مش هيكون عندنا أي اختيارية. وعشان كده أي ملحد مضطر رغما عنه غصب عنه مضطر ينفي الإرادة الحرة، وبيحارب علشان يثبت إن الإرادة الحرة وهم. طز بالإرادة الحرة، لأن هذا هو المقتضى الطبيعي للإلحاد. لو كانت الإرادة الحرة والاختيارية موجودة إذن فالإلحاد خطأ أو الفيزياء خطأ.
إلحاديا كل الجرائم التي ترتكب هي نتاج رياضيات معقدة في الدماغ لا أكثر، والكلام ده بيسلم بيه دعاة الإلحاد. ريتشارد دوكنز بيقول لك أننا لا نستطيع أن نخطئ هتلر إلحاديا، ما ينفعش من خلال الإلحاد نقول إن هتلر غلط. وفي لقاء آخر قال لك أن الاغتصاب لا يمكن وصفه بأنه خطأ، ليس هناك أصلا لا خطأ ولا صواب في الإلحاد. نسمع الملحد الشهير سام هاريس ماذا يقول. I hope to convince you that free will is an illusion. I hope to convince you that free will is an illusion. بيقول لك هحاول هقنعكم أن الإرادة الحرة مجرد وهم. لو كانت وهما يا سام لما حاولت إقناعنا، ولما فهمنا معنى الإقناع، ولما كانت عندنا قناعة أصلا. تناقض عجيب، تناقض بين التصور الإلحادي الجبري للسلوك البشري وبين إدراك الإنسان اليقيني الفطري أنه مكلف، أنه حر، أن عنده اختيارية. هذا التناقض مزعج كما يقول ريتشارد دوكنز، تناقض مفزع. It's a question that I dread actually, because I don't have a very well thought out view about it. I think that, I have a materialist view of the world. I think that that things are determined in a rational way by antecedent events, and so that commits me to the view that when I think I have free will, when I think that I'm exercising free choice, I'm deluding myself, that my brain states are determined by physical events, and yet that seems to contradict, to go against the very powerful subjective impression that we all have, that we do have free will. عندما كفر الملاحدة بالروح وعندما كفروا بالتكليف الإلهي اضطروا للقول بأن الإرادة الحرة وهم، وبأننا كائنات جبرية، لأنهم ردونا نحن البشر للطبيعة، والطبيعة جبرية. طيب الإنسان يعلم يقينا وفطريا إنه مخير، إن عنده إرادة حرة، وهذه الاختيارية ليست بناء على ذراته أصلا، وإنما بناء على إن عنده روح، عنده تكليف إلهي. فالإنسان مخير مسؤول عن قراراته لأن لديه روحا. وعشان كده عندنا حاجة اسمها المحاكم، في حاجة اسمها محكمة، وهذه المحاكم تؤكد أن الإلحاد خطأ، لأن الإلحاد لو كان صحيحا لكنا مجبرين على أفعالنا، وبالتالي لما حكمنا. فبناء على الاختيارية وحرية الإرادة وعلم الإنسان الفطري اليقيني الضروري أنه مسؤول عن قراراته، بناء على هذا في عندنا محاكم، دساتير، قوانين، أحكام، تشريعات، في عندنا محاماة، في عندنا مكافآت وعقوبات. ما وجدت هذه الأمور إلا لأن الإنسان يعلم يقينا بالإجماع الفطري الإنساني أنه حر، مكلف، مسؤول عن قراراته. هذا الإجماع الفطري الإنساني يؤكد بصورة قطعية أن الإلحاد خطأ، الإلحاد في مشكلة. الإلحاد مرحلة غريبة من مراحل الجنون البشري. عندما بينت قراءات الكمبيوتر حقتهم إن الإشارات العصبية لحركة الكبس على الكبسة طلعت قبل ما الأشخاص يفكروا حالهم قرروا يكبسوا الكبسة. الإشارات العصبية طلعت قبل ما أنا أخذ القرار؟ إيه الكلام العلمي الجميل ده؟ طبعا هذه الملحدة تهبد دون أدنى تركيز، وإن المخ بيعمل القرارات حضرتك قبل ما سعادتك تعرف، عشان كده كان شغال قبلها. وفي اللي انتقد التجربة وتصميمها. الملحدة نقلت كلام الدحيح زي ما هو، أي عك وخلاص، المهم تنتصر للفكرة الإلحادية. طبعا هذه التجربة اللي اتكلمت عنها الملحدة واللي اتكلم عنها الدحيح، هذه التجربة اتعملت من حوالي 40 سنة، عملها واحد اسمه بنجامين لايبت. لكن في عام 2010 تبين أن هذه التجربة خطأ، التجربة غلط. هذه التجربة طبقا لبحث 2010 أكدت أن نتائج بنجامين لايبت لم تقدم دليلا على أن الإشارات الكهربية تبدأ سابقة للوعي. التجربة غلط، نقلت أي عك وخلاص. وفي عام 2013 في بحث علمي آخر تبين مرة أخرى أن تجربة لايبت خطأ، وفي هذه التجربة تبين أن العقل
يتخذ قرارات واعية كثيرة دون أن ترصد بالنشاط الكهربي أصلا. يعني القرار العقلي سابق على النشاط الدماغي الكهربي، لكن رصد هذا القرار العقلي لم يكن يسيرا. طبعا لو كنت عملتي بحث بسيط ما كنتيش طلعتي وعملتي هذا العك. متخيلة بنتك لما تكبر وتشوف فيديو زي ده وتعرف ان امها كانت تضحك على الناس، تستغل جهلهم بنشر افكار مغلوطة حتى تروج للإلحاد، شكلك هيبقى ازاي؟ كملي. مشاعر زي الحب أو المتعة أو حتى الخوف كلها عبارة عن موصلات عصبية في مخك. مشاعر زي الحب أو المتعة أو حتى الخوف كلها عبارة عن موصلات عصبية في مخك. الحب والكره موصلات عصبية؟ يا ترى مين الهباد اللي قال نفس هذا الكلام قبل كده؟ الكره والزعل والحب والرضا والأمر والنهي دي كلها كيمياء جوه عقلك، خلايا عصبية بتشتغل بطريقة معينة بتخليك تعرف حاجة اسمها حب أو كره. الحب والكره كيمياء جوه مخك، وصلات عصبية. طيب هذه الكيمياء اللي جوه مخك لو وضعناها على ورقة ترشيح، حطينا هذه الكيمياء على ورقة ترشيح، هل ورقة الترشيح في المعمل هتحب أو هتكره؟ علاقة العاطفة بكيمياء المخ هي علاقة تزامنية. ركزوا بارك الله فيكم. لما واحد بيحب حد بيتفرز هرمون الاندورفين، هرمون الحب. مش الهرمون بيتفرز فاحنا بنحب، مش كده أصلا. نشرح لها بديهيات. لما يتصل بك إنسان تحبه بيتفرز في جسمك هرمون الاندورفين. لما تشوف إنسان بتكرهه بيتفرز في جسمك هرمون الكورتيزول. علاقة النواقل العصبية بمشاعرك هي علاقة تزامنية وليست سببية. في نفس الزمن اللي حبيت اتفرز فيه هذا الهرمون، مش هرمون الحب هو اللي خلاك حبيت. وإلا كنا ب50 قرش اندورفين وفقنا أي رصين في الحلال، كنا زوجنا أي اتنين بشوية اندورفين. كفاكم هبدا يا دعاة الإلحاد. كملي. احنا كتير بنحب اولادنا، مستعدين نحميهم باي طريقه، بس ليش؟ لا تنسى انه ابنك هو جيناتك الملكيه المقدسه اللي رح تعمر الارض من بعدك، تمرر جيناتك بشكل سليم. هذه فكره الحاديه مشهوره اسمها الجين الاناني. انت تمرر جيناتك الى ابنك، فعشان كده انت بتحب ابنك، بتحرص عليه. حتى الحب التراحمي بين الام وابنها، الاب وابنه جعلوه مصلحه ماديه. الحب والمشاعر والعواطف والحب التراحمي الملاحدة جعلوها كلها مصالح مادية. صدقوني الإلحاد يسمم كل شيء. بالمناسبة هذا عنوان أحد كتبي، الإلحاد يسمم كل شيء. اللي عاوز يقرأ هذا الكتاب، رابط هذا الكتاب في تاني رابط في وصف الفيديو. حتى الحب التراحمي خلوه مصلحة. قالت لك أنت غايتك أن تمرر جيناتك بشكل سليم. تمرر جيناتك بشكل سليم. طبعا ناشر هذه الفكرة، فكرة الجين الأناني، هو الملحد ريتشارد دوكنز. ريتشارد دوكنز اللي هذه الفتاة دايما توصي بقراءة كتبه. ريتشارد دوكنز شاطر إنه يبسط الأحياء. هذه الملحدة تنقل كلام ريتشارد دوكنز زي ما هو، تنقل أي عك وخلاص. تؤمن هذه الفتاة بالإلحاد إيمانا عميقا. طبعا فكرة الجين الأناني أقل ما توصف أنها عودة لخرافات وثنية أسطورية قديمة تشبه زواج التيتانات. ريتشارد دوكنز شبه الجين بأنه متحكم في كل حاجة وهو المسيطر، وأنه بيحرص على مصلحته وهو اللي مشغلك أصلا. تمرر جيناتك بشكل سليم. الجين أيتها الملحدة، الجين عبارة عن شريط معلوماتي في مجموعة حروف CGTA بترتيب معين على شريط معلوماتي، قواعد نيتروجينية. هي حروف فعليا يتم فك جزء من هذا الشريط، جزء من هذه الشفرة، فتولد عضو معين، تولد بروتين أحتاج إليه. طبعا معجزة عظيمة من معجزات الخلق الإلهي. وأنا عملت قبل كده حلقة عن قضية التشفير الجيني، وشوفوا هذه الحلقة في الرابط الرابع في وصف الفيديو. فالجين هو عبارة عن حروف محايدة مرصوصة جنب بعضها. الDNA الجينوم موجود جوه نواة الخلية. تدخل إنزيمات إلى نواة الخلية تقوم بقص هذا الجين، تقص حتت منه تاخدها على السيتوبلازم وتنسخ هذه الشفرة حتى تولد منها
البروتين اللي الخلية محتاجاه. فالجين في الأخير هو عبارة عن حروف محايدة، ممكن نرص نفس هذه الحروف في معمل، فهل هتكتسب هذه الحروف القدرة على اتخاذ قرار وتبقى حريصة على مصلحتها؟ طبعا فرانسيس كولينز مدير مشروع الجينوم البشري، أكبر علماء الجين في العالم، كان بيسخر بشدة من خرافة الجين الأناني، وقال لك أن هذه الخرافة الأسطورية لا تفسر الإيثار، لا تفسر التضحية. أنا ممكن أضحي بنفسي في سبيل الله، وضحي بنفسي في سبيل قيم عليا من أجل الله عز وجل. فكيف تفسرون يا دعاة الجين الأناني هذه التضحية؟ كيف سمحت الجينات بهذا؟ طبعا بالمناسبة فرانسيس كولينز كان ملحدا، لكن بعد النظر في الجينات ترك الإلحاد وعمل كتاب لغة الإله The Language of God. فترتيب الجينات بهذا التشفير المدهش، بحيث أن كل مجموعة حروف تشفر لعضو من أعضائي، تشفر للكبد، الكلى، الطحال، العين، الجلد، الشعر. هذا التشفير المدهش بهذا الترتيب المعجز هو برهان قطعي يقيني على الخلق الإلهي. وكل إنسان بداخله 4 مليار حرف في كل خلية من خلاياه. هذه 4 مليارات مرصوصة بترتيب مدهش مذهل، كل مجموعة حروف بتشفر وظيفة معينة، بتشفر بروتين معين، بتشفر عضو معين، شيء مبهر. المهم إن فكرة الجين الأناني علماء البيولوجي يضحكون عليها. ما فيش عالم بيولوجي محترم يؤمن بهذه الفكرة، كما يقول إي ويلسون واحد من أكبر علماء البيولوجي في العالم. نسمعه ماذا يقول. The selfish gene. Yes. You think that is now a rather antiquated vision or version of natural selection? I've abandoned it, and I think most serious scientists working on it have abandoned it. ما فيش عالم محترم يصدق هذه الأسطورة. بالمناسبة أيتها الفتاة، ريتشارد دوكنز هذا مجرد صحفي كما يقول إي ويلسون. There is no dispute between me and Richard Dawkins and never has been because he's a journalist. ريتشارد دوكنز ده صحفي، والكلام ده صح. آخر ورقة علمية كتبها دوكنز يمكن من حوالي 30 سنة. بلاش تنقولي أي عك لمجرد نشر الكفر بين الناس. طيب هذه الملحدة وهي بتحاول تنفي الإرادة الحرة، بتنفي الاختيارية، كيف أجابت عن إشكالية الجريمة؟ هل تبرر الجريمة؟ مش هينفع، هيبقى شكلها وحش. دي حاجة عليها إجماع فطري إنساني أن المجرم لابد أن يعاقب. فهتحاول تخرج من هذا التناقض إزاي؟ كيف ستعالج التناقض الذي أوقعها فيه إلحادها؟ نشوف. قدرات مخك والمرونة الدماغية اللي فيه وتعقيد الشبكة العصبية، هاي القدرات كلها تعطيك أكثر بكثير من خيارين زي الكلب ممكن تاكل. إحنا البشر قدراتنا الدماغية متطورة جدا، ووعينا المعقد بيعطينا مجال كبير جدا من الخيارات للتعامل مع أبسط المواقف. هون بيجي دور عقلك الواعي التحليلي. الوعي هذا اللي خلاك تقدر تستوعب كل هذا الكلام اللي أنا حكيته قبل هو أصل الأخلاق. الوعي هو اللي بيعطيك مقياس لأعمالك جيدة ولا سيئة. يا سلام، كمية هبد في هذا الجزء توزع على محافظة. مخك معقد، شبكات عصبية معقدة، فطبيعي مع كل هذا التعقيد أن يفرز الوعي، وبعد كده الوعي هيفرز الأخلاق. موضوع سهل أهو، والمتابع المسكين بيصدق أي هبد وخلاص. دعونا نفرز ما قالته هذه الملحدة هبدة. المخ هو مجموعة من الأسلاك العصبية مجتمعة، وكل ما يجري في المخ هو تبادل أيونات صوديوم بوتاسيوم على جدران الخلايا العصبية. تبادل هذه الأيونات يؤدي إلى نقل النبضة العصبية، ينقل النبضة العصبية عبر فرق الجهد. المخ مهما تعقد أيتها الفتاة سيبقى عبارة عن أسلاك عصبية ونواقل كيميائية وتبادل أيونات فقط. أسلاك عصبية، نواقل كيميائية، وتبادل أيونات. هذا كل ما في المخ. فالمخ عبارة عن جهاز عصبي كهربي تنفيذي، مجرد أنشطة كهربية ينفذ مهام عصبية كهربية معقدة. هو ده المخ. المخ جهاز تنفيذي وليس جهاز تشريعي.
نركز بارك الله فيكم عشان النقطة دي مهمة جدا. المخ لا يشرع القيمة، لا يشرع المعنى، المخ لا يفرز الوعي. المخ جهاز عصبي كهربي ينفذ المهام، لا علاقة إطلاقا بين المخ وبين الوعي. مفيش علاقة بين المخ وبين الوعي، وهذا الكلام أكدت عليه تجارب علمية من حوالي 100 سنة، زي تجارب عالم الأعصاب الشهير ويلدر بنفيلد لما كان بيضغط بإلكترود قطب كهربي، بيضغط بهذا الإلكترود على جزء معين من المخ وبدأ يعمل لنا حاجة اسمها خريطة المخ. One of the most important contributions to the study of the human brain was made during the 1930s by Dr. Wilder Penfield, one of Canada's most distinguished neurosurgeons. ويلدر بنفيلد كان بيمسك إلكترود ويضغط بيه على جزء معين من المخ. الكلام ده كان بيعمله أثناء جراحات المخ. فلما يضغط ويلدر بنفيلد على الجزء المسؤول عن تحريك اليد، يضغط بالإلكترود كده فاليد تتحرك. المخ جهاز عصبي كهربي تنفيذي، ويلدر يضغط اليد تتحرك لأعلى مثلا. فهنا كان ويلدر بنفيلد بيقول للمريض يقول له حاول توقف ايدك. يعني ويلدر هيضغط بالإلكترود على هذا الجزء من المخ واليد تطلع لفوق، فبنفيلد يقول للمريض حاول وانا بضغط توقف ايدك، ما ترفعهاش لفوق، حاول ألا تستجيب للإشارة الكهربية العصبية. وهنا تحصل المفارقة المدهشة. هنا تحصل المفارقة التي تؤكد بما لا يدع مجال للشك أنه لا علاقة إطلاقا بين المخ وبين الوعي. عندما كان بنفيلد يطلب من المريض إن هو يوقف إيده ما يخليهاش تطلع لفوق، فالمريض كان بيحاول ومش قادر. كلما ضغط بنفيلد بالإلكترود اليد تطلع لفوق، المريض يحاول يوقفها مش عارف. وهذا الكلام خطير. المخ نفذ مهمة عصبية كهربية عضلية، لكن أنا الإنسان بوعيي وبقراري وبإرادتي شيء آخر تماما. أنا الإنسان بوعيي وإرادتي وقراري عاوز أوقف إيدي، لكن المخ لأنه نشاط كهربي عصبي بيرفع اليد لفوق، حركة كهربية عصبية، لكن أنا بوعيي وإرادتي عاوز حاجة تاني. فهذا يدل على أن المخ حاجة، النشاط الكهربي العصبي الدماغي حاجة، والوعي والإرادة والإنسان الأنا حاجة تانية تماما. المخ حاجة والإرادة والوعي والقرار حاجة تانية. ولذلك الملحد الفيزيائي الشهير لينارد ملادينوف، واللي كتب كتاب The Grand Design مع ستيفن هوكينج، لما سئل هل يمكن تفسير الوعي تفسيرا ماديا فيزيائيا، نسمع الإجابة. Physics explanation for what happened? No, there's no physics explanation. In fact, there's no physics explanation for consciousness, and as far as I can tell, I've never seen consciousness even defined in a way that the scientists can really deal with. الوعي لا يمكن أن يفسر فيزيائيا أو ماديا. الوعي أيتها الملحدة ليس نتاج ذرات، ليس نتاج الدماغ، ليس نتاج التيار الكهربي، ليس نتاج النشاط الكهربي في المخ. الوعي لا ينتمي للعالم المادي أو الذري. طيب هنا سؤال، لماذا لو حد اتخبط في دماغه، وقع، حصل أي مشكلة، خد تخدير، لماذا يفقد الوعي؟ لماذا ينسى؟ والإجابة، المخ أشبه بجهاز التلفاز زي التلفزيون، مجرد مستقبل للمعلومة، وعندما يتم قطع هذه الأسلاك عن التلفاز اللي بيحصل الإرسال بيقف. لكن المعلومة ليست مخزنة في التلفاز ابتداءً، المعلومات مش متخزنة في التلفزيون، ده هو مجرد مستقبل للمعلومة ومعالج لها. نفس الكلام المخ جهاز تنفيذي يستقبل المعلومات، والعقل يستخدم المخ كآلة. العقل يستخدم المخ كآلة من الآلات، والكلام ده أكد عليه الدكتور روجر سبيري الحائز على نوبل في وظائف المخ. روجر سبيري الحاصل على نوبل في وظائف المخ أكد أنه لا علاقة بين المخ وبين الوعي. وإن شاء الله بعد قليل هسمعكم فيديو
عن روجر سبيري مقطع مهم للتفريق بين المخ والوعي. فالمخ لا يفرز الوعي، والأخلاق، الأخلاق أيتها الملحدة ليست إفرازا لشيء مادي، الأخلاق هي نتاج التكليف الإلهي، ولذلك الأخلاق ليست نسبية، ما هياش نسبية، وإلا لما استطعنا أن نحاكم هتلر. لو الأخلاق نسبية أو مستجدة ما استطعنا أن نحاكم أي مجرم. فالأخلاق نتاج التكليف الإلهي ولا علاقة لها بفيزياء الذرات، والكلام ده أنا شرحته قبل كده في حلقات سابقة. فالأخلاق موجودة لأننا مكلفون، لأني أنا وأنت وكل إنسان كلنا مكلف، كلنا سيحاسب على ما قدم. الإنسان دخل إلى هذا العالم، كل البشر عبر كل التاريخ دخلوا إلى هذا العالم بنفس رأس المال الأخلاقي. رأس المال الأخلاقي عند كل البشر واحد، كلنا دخلنا بقيم أخلاقية صحيحة ثابتة، ولذلك الخير خير عند الصالح والفاسد، والشر شر عند الصالح والفاسد. فالأخلاق لا علاقة لها بنزوات البشر، القيم الأخلاقية مطلقة، المعاني الأخلاقية صحيحة. وحتى الملحد سبحان الله، حتى الملحد يسلم بصحة المعاني الأخلاقية، ولا يمكن فهم هذه المعاني إلا وفق التكليف الإلهي. لا يمكن رد هذه المعاني إلى فيزياء الذرات أو إلى السلوك البشري، لأن السلوك البشري في الأخير أيضا طبقا للإلحاد هو خاضع لفيزياء الذرات. فالمعاني الأخلاقية لا تنتمي إلى هذا العالم. المعاني الأخلاقية هي قيم تكليفية ضمن الأمانة التي حملها الإنسان، أمانة التكليف الإلهي في هذا العالم. فكرة نفي الإرادة الحرة كما حاولت أن تفعل هذه الملحدة، هذه هي الفكرة الخطرة، هذه هي الفكرة السامة. نفي الإرادة الحرة يبرر لأي جريمة، يبرر لكل جريمة، ولذلك هي فكرة لا تتفق مع الإنسان، لأن الإنسان يعلم يقينا أن كل صاحب جريمة مسؤول عن جريمته ويستحق العقوبة عليها، ولذلك هناك محاكم ودساتير وقضاء وقوانين وأحكام وتشريعات وعقوبة ومكافأة. كل هذه الأمور مبنية على الإيمان الفطري والإجماع البشري على أن الإنسان حر مسؤول عن قراراته. نفي الإرادة الحرة أيتها الملحدة هو نفي للمعنى، نفي للقيمة، نفي للإنسان. لذلك الإلحاد لا يمكن أن يحلل ظاهرة الإنسان، الإنسان لا يمكن أن يحلل وفقا للنظرة الإلحادية. الإنسان لا يستطيع أن يكون حيوانا ولو تمنى ذلك من كل قلبه. الإنسان لا يستطيع أن يكون شيئا ماديا محايدا، لا يستطيع. الإنسان لا يستطيع أن يكون بريئا أخلاقيا، ما يقدرش يكون بريء زي هذا الحائط. الإنسان خياره الوحيد أن يكون مؤمنا أو كافرا، صالحا أو فاسدا، خيرا أو شريرا. فالإنسان لا يحلل وفقا للنظرة الإلحادية. وأنا أنصحك وأنصح أي شخص يسمعني الآن ممن تأثر بكلام هذه الملحدة أو حد عاوز يقرأ في الموضوع ده أكتر، أنصحكم بكتاب الإسلام بين الشرق والغرب، الإسلام بين الشرق والغرب لعلي عزت بيجوفيتش رحمه الله. هذا الكتاب يحلل ظاهرة الإنسان وكيف أن الإنسان لا يمكن إطلاقا رده للنظرة الإلحادية. الإلحاد والإنسان لا يجتمعان، ولذلك لا يوجد إطلاقا ملحد كامل. ما فيش حاجة اسمها ملحد كامل كما يقول بيجوفيتش رحمه الله. كل ملحد بينظر قدام الكاميرا لأفكار إلحادية، لكن في واقع حياته العملية والسلوكية هو يتبنى مفاهيم تنتمي انتماء كاملا للتكليف الإلهي بداخله. ما فيش حد مننا مهما فعل، ملحد مؤمن مسيحي يهودي مسلم أي حد، يقدر يرفض التكليف الإلهي بداخله. كلنا مضطرين للتسليم للتكليف الإلهي بداخلنا. كلنا نعرف المعاني الأخلاقية ونعرف أنها معاني صحيحة، كلنا يملك معاني فطرية، وهذه كلها أحد أوجه التكليف الإلهي بداخلك. فلن تجد ملحدا كاملا. أنصحكم بقراءة هذا الكتاب، ورابط هذا الكتاب في الرابط الثالث في وصف الفيديو.
والآن لنستمع لكلام روجر سبيري في العلاقة بين المخ والوعي، كلام خطير مهم جدا نختم به هذه الحلقة. ولا تنسوا نشر هذه الحلقة بين متابعي هذه الفتاة وبين من تأثر بكلامها. أصلحنا الله وإياها وإياهم، آمين، والسلام عليكم. The other thing he noted, which is a fascinating observation that remarkably has gone completely unquestioned in medical science, is he asked, why are there no intellectual seizures? We know about seizures. People can fall down, they shake all over, or you can have milder seizures where you just move a limb, or where your face twitches, or where you have an abnormal smell or have visual phenomena. But you never start doing calculus when you have a seizure. And you never contemplate justice, and you never contemplate political science. And the question is, well, if large portions of the brain are devoted to higher intellectual functioning, why don't seizures occasionally make you take second derivatives instead of just jerk your arm? And they never, ever do. In 30 years of practice, I've never seen a seizure have any intellectual evocation. And Penfield asked, why are there no intellectual seizures? So his answer as to why he could not find agency by stimulating the brain and why he never observed an intellectual seizure was that the intellect and the will in human beings is not in the brain. It's not material. The brain mediates it, but doesn't give rise to it. The second line of research was that of Roger Sperry, who is a Nobel laureate, was a Nobel laureate working at Caltech. And Sperry studied split brain patients. You may have heard of these people. They're patients who've had surgery in which the hemispheres of their brain are surgically disconnected. We actually cut through a fiber bundle between the hemispheres so that their brain now really is two brains, essentially. There are connections deeper down, but they don't connect the hemispheres very effectively. And this is done to stop seizures. There are rare kinds of seizures that start in one hemisphere and spread to the other, that if you can disconnect the hemispheres, the seizures are much milder and much easier to live with. So these operations have been done really since the 1930s, and they work very well. And Sperry took these patients and he studied them in detail because he wanted to ask what happens to someone's mind when you cut their brain in half. And the remarkable result of Sperry's work isn't what he won the Nobel Prize for. He won the Nobel Prize because he found a whole bunch of subtle perceptual changes, very, very interesting things. The remarkable thing was that he had to do Nobel Prize level research to find any difference at all. That is, I've known many of these patients. I've done the surgery. These are normal people. You meet them, I talk to them, their brains are cut in half, but they're still one person. They're completely unitary. They don't have two minds. They don't have two intellects or two wills. None of that. The only differences they have are subtle perceptual things. For example, the left hemisphere is usually the speech hemisphere. And if you have your brain cut in half, only something presented to your right visual field, which is the visual field that your left hemisphere sees, can you speak about. You can't speak about things in your left visual field that your right hemisphere sees because your right hemisphere doesn't have speech. Now, what people do is they'll look and they'll cheat, even unconsciously. So there are perceptual differences, and there are differences that won Sperry a Nobel Prize for figuring out, but they're very subtle. Your intellect, your will, your sense of self is still unitary, even though your brain is split in half. So what Sperry showed, in the same way that Penfield showed, that agency and intellect in human beings is immaterial, Sperry showed that the mind is metaphysically simple. It can't be cut. You can't split the mind, but you can split the brain, but not the